بالنسبة لنا الان عندنا واحد النوع ديال مجموعة من المسائل على المستوى الاقليمي وطبعا على المستوى الوطني. وحنا كنقوموا بواحد النقطة ديالنا هي تعبير او واحد الرساله. حنا باغيين واحد النوع ديال الانصاف، لان ربما السيد الوزير حنا بالنسبة لنا اللي تيعاني من التعليم في البوادي خصوصا كاين واحد النوع من التعليم اللي مستقرين في الجبال تقريبا 20 سنة كينتظروا واحد اليوم لا الحركة الوطنية والجهويه، لان السيد الوزير انتم في الحركة الوطنية والجهويه قصيتوا هذوك الناس اللي هما معمرين على المستوى المحلي وكنشاركوا في الحركة الوطنية والحركة الجهوية. بالمناسبة لا كنتكلموا على الحركة الوطنية والجهويه والنتيجة ديالها، لان النتيجة ديالها هي اللي سبت هذه المسالة ديال الازمة الحركة. مثلا انا عمرت في الحركة الوطنية بما انني في العريش وعمرت داخل العريش تقصيت مرة من الحركة، خصوصا عندي 150 180 تقصيت. وهذا بالنسبة لنا مشكل وسبب الصعوبة ديال النساء والرجال في المستوى هذا. حنا كنطالبوا بواحد الشكل من الاشكال ديال الانصاف وديال رفع الضرر على هاد رجال التعليم، لان كلنا عندنا غرض بلادنا وعندنا غرض التعليم. انا متفرغ للنقابه. انا كنقابل واحد المدينة وكان ديالنا la navette يوميا 90 كيلومتر زائد 5 ديال المهد هنا جامعه محليه. ما تحولتش وعمرت في الوطنية وعمرت سنين، ولكن كاين شي واحد اللي عنده يعني عندي 28 مثلا نقطة، كاين اللي عنده 14 نقطة داخل هذوك البلايص اللي عمرت انا الجامعة على برا، يعني واخا غادي نعمرها المحلية يعني في الوطنية والجوية ما غاديش نلقى دوك البلايص حيت نلقى راسي بعامري. يعني وحتى كاين انا يعني مثال ما كاين والو، كاين مثال عنده 143 نقطة 137 نقطة les postes عمر ب 14 نقطة. اسمح لي عافاك السيد الوزير يقول واحد الملاحظة. لا السيدة ماشي كيمشي وقال هادشي بلاصة بلاصة ديالها، ولكن غنسمح لي السيد الوزير واحد الملاحظة، هو ان ماشي حيت تحركوا بزاف باش وقع هذا المشكل. هذا العام راه كانت توظيفات بزاف، كانت 24000 يعني ما كانش قبل شحال كيتبدل في العام 8000 واحد، كان عاوتاني زائد المتقاعدين راه كاين 12000 واحد، يعني 3000 تقاعد نسبي 9000 تقاعد عادي. يعني اللي ما انتقلش هذا العام اللي كاينه الناس بزاف راه ما عمره ما غينتقل، يعني حنا غنبقاو تما 20 عام وعاد ينتقل. واحد عنده 14 نقطة عنده عامين ديال الخدمة واش دخل للمدينة واش غادي يخرج. دابا انا غا 28 نقطة راه 20 واحد دابا اللي بوست العمر انا والوطني والجوية اشنو كتقول كتقول عندك يعني اللي فات واحد النسبة ديال يعني مثلا 200 عنده حتى عمر الوطنية، عمرها الوطنية على اساس الاختيار الاطار، عمرها الجوية على اساس الاختيار الاطار، ثم الاقصاء رغم انه والراي ديالك في الاحتجاجات اللي راه كاينه دابا قائمة في المديريات الاقليمية، ورد الفعل ديال الوزارة شنو هو؟ رد الفعل ديال الوزارة.